السلام عليكم، مرحبا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا كلكم بخير وتكون الصحه جيده. يوم جديد، فيديو جديد. كنرحب بكم كاملين، جميع المشتركين. كنرحب بكم في قناتي وقناتكم جليله شانيل. اليوم كيف كتشوفوا بغيت ندير موضوع، اختاريت لكم موضوع على لي غيسا وانواعها، حيت كلنا كنسمعوا لي غيسا ولكن نقدروا كنكونوا صحابنا كاين غير واحد لي غيسا، كاين ثلاثه الانواع نتاع لي غيسا. قبل ما ندخل في الموضوع بغيت نشكر جميع المشتركين، وبغيت كذلك نشكر جميع المشتركين الجدد اللي انضموا لينا للقناه في هذه الايام الاخيره. اولا كنعتذر لكم انني غيبت شويه اسبوع. انا الحمد لله بخير، فقط مساله وقت. نبداو الموضوع على بركه الله، ونقول لكم ما تنساوناش وما تبخلوش عليا بالاشتراك نتاعكم في القناه الى عجبكم المحتوى، وكذلك ما تبخلوش علينا بلي لايك، حيت ديما كنقولها لي لايك انهم كيخليو ان الفيديو كيطلع وكيقدر يتشاف من من العديد من الناس عبر يوتيوب. نقول لكم نبداو الموضوع ان شاء الله. بغيت من اليوم موضوع لي غيسا. لي غيسا وهي ريفوني سوليداريتي اكتيف. هاد لي غيسا الناس اللي كانوا عايشين شي شويه هادي من قبل، مده طويله في فرنسا، كان سميوها لي غيمي. وهي ريفوني مينيموم دانسيرسيون. من بعد جات تبدلت لا لوا ولا الاسم ديالها ار اس ا. لار اس ا فيها كيف قلت لكم 3 ترونش، كاين ثلاثه ديال تيب دو ار اس ا. كاين ار اس ا، كاين ار اس ا بور جون، وكاين ار اس ا سوكل، وكاين ار اس ا ماجوري. غادي نذكرهم بثلاثه بهم اشنو هو المعنى ديالهم. اولا كيف كنشوفوا اننا مثلا الا شي واحد فيكم يقدر ديجا يكون عنده لي غيسا او ديجا كان مشى دار ان دوسيي. الشروط اللي كيقولوا باش انه الواحد يدير ان دوسي نتاع لا غيسا، انه خص يكون مقيم 5 سنين في فرنسا، وانه يكون عنده 25 سنه. هادو من بين الشروط. لكن كاين واحد النوع نتاع الاغيسا اللي هو اغيسا جون. الواحد واخا ما وصلش عنده 25 سنه يقدر ياخذ الاغيسا، وهذا هو اللي غادي نبدي به. النوع الاول اللي هو اغيسا جون. اغيسا جون هي من 18 سنه حتى ل 24 سنه، الشخص مازال ما وصلش 25 سنه، لكن يقدر يكون من حقه لغيسا الا توفروا فيه جوج الشروط. باغ اكزومبل نقولوا سيده ولات في سن مبكر 18 سنه. في هذه الحاله تقدر انها تطلب الاغيسا، حيت هاد السيده راها دابا حامله ولا ولدات، ما غاديش تقدر عندها باش تعيش، الوغ تقدر دير ان دوسيي اغيسا. وكذلك اذا كان الشخص في هذيك 3 سنين التاليه، عنده 18 عام، مثلا نقولوا من 16 عام حتى ل 18 سنه، غادي يطلبوا ليه 2 زون ديال الخدمه، ويكون خدم ان طون كومبلي. الوغ تما غادي يقولوا ليه سي بون تقدر تكون عندك الدروا في لاغيسا. هذا هو الشروط نتاع باش يكون عندك الدروا في لاغيسا. اغيسا جون من 18 طون ل 24 طون. كاين اغيسا سوكل. اغيسا سوكل وهي اللي كتعطى سوا الشخص يكون عايش بوحدو او يكون عايش اون كوبل، او اون كوبل ومع الابناء ديالو. الوغ لغيسا سوكل غادي ناخذ مثال على الشخص اللي يكون ساكن بوحدو. الشخص اللي يكون ساكن بوحدو غادي يكون عنده القيمه الماليه نتاع لغيسا 559 اورو، مهم فيرغول شي حاجه. اما اذا كان عايش اون كوبل غادي يكون عنده القيمه الماليه نتاع 839 اورو، حيت راني كاتباهم ما بغيتش نجيب لكم الغلط. فوالا، الا كان اون كوبل ياخذ 839 اورو فيرغول 62. اما اذا كان كوبل امراه وراجل ومعهم الابن ديالهم، غادي ياخذ 100000 اورو 55 سنتيم. 1007 اورو 55 سنتيم. بغيت نقول لكم هاد لي غيسا اللي كيعطيوها راه كيعطيو فيها لابيال داخله فيها. باغ اكزومبل نعطيكم مثال. فاش قلنا انه الكوبل عنده 839 اورو داخله فيها لابيال، واللي هي القيمه ديالها ديال 134 اورو، كيعطيو لك المجموع كامل لي غيسا وراها داخله فيها حتى لابيال. هذه بالنسبه لغيسا سوكل. دابا غادي ندوز عند لي غيسا ماجوري. لي غيسا ماجوري وهي ملي كيكون احد الوالدين
عايش مع الابناء ديالو بوحدو، يعني لان دي بارون ايزولي وعنده ان اونفون ا شارج. باش يكون عندك الحق يعني في لي ريسا ماجوري، خص تكون في هاد لا سيتوياسيون personne avec un enfant, personne seule avec un enfant à charge عنده 958,37 وحتى هي داخله فيها لابيال، يعني في هاد لو توتال داخله فيها لابيال. ولا كان عندك يعني وكتزيد القيمه فاش ما كان عندك يعني بلوس دو دونفون ا شارج كتزاد القيمه الماليه. باغ اكزومبل عندك بيرسون ان سول، يعني واحد لي بارون اللي كيعيشوا معاه دو زونفون، يعني بارون ايزولي كيعيشوا معاه باغ اكزومبل دو زونفون ا شارج، غادي يعطيو له 1197 اورو، وحتى هي فيها لابيال داخله فيها اللي هي 166 اورو نتاع لابيال. كيقول لك انه لي بارون فاش يكون واحد منهم ايزولي عايش مع الوليدات نتاعو، فاش كيكون ابارتير من ما فوق 3 نتاع الدراري تما غادي يكون عندهم 239 اورو نتاع سوبليمونتير اللي كيبقى تعطيه لاكاف. المهم انا اليوم جيت نقول لكم على لا غيسا غير باش نقول لكم كال تيب دي غيسا، حيت تقدروا تسمعوا انه يعني ولا يقول لكم شي واحد راه عندي غيسا غير من خلال لا سيتوياسيون تاعو غادي تعرفوا. اذا كان اون كوبل غادي تعرفوا بلي راه يتوشي 839 اورو، اذا باغ اكزومبل كان غير بوحدو غادي تعرفوا بلي راه يتوشي 559 اورو، اذا كان باغ اكزومبل اريسا ماجوري ولا هي يعني واحد من لي بارون عنده هو اللي عنده لي زونفون ا شارج، غادي تعرفوا كذلك على حسب واش عنده ان اونفون دو زونفون تخوا زونفون، يعني الواحد غير من هكذا يقدر يعرف. بغيت نقول لكم هو انه تقدروا ديروا لا سيميلاسيون في لو سيت نتاع caf.fr. بغيت نقول لكم حاجه اخرى، وهو انه لي ريسا ماشي دغيا الناس اللي عندهم ان فوايي اللي يقدروا يديروها، حيت فاش كتبغوا ديروا لا دوموند دي ريسا بطبيعه الحال كيطلبوا لكم لو نيميرو لوكاتير. بغيت نقول لكم انه تقدروا تمشيو لو سيرفيس سي سي ا اس، الناس اللي باغ اكزومبل ما عندهاش ان فوايي وساكنه برا، ولا المهم كل واحد والوضعيه ديالو، كل واحد والحاله ديالو، تقدروا تمشيو لو سيرفيس سي سي ا اس. هاد لو سيرفيس سي سي ا اس و لو سونتر كومون داكسيون، هاد لو سونتر كومون داكسيون كيكون في لا ميري، تقدروا تسولوا لا اسيستونت سوسيال ولا تسولوا على لو بيرو سي سي ا اس، وتقدروا نتما ديروا لو دوسيي نتاع لي ريسا. كان هذا هو موضوع اليوم. نقول لكم شكرا لكم على لي كومونتير ديالكم، وشكرا لكم على الدعم ديالكم، وان شاء الله فيديو قادم، والسلام عليكم.